اكتشفت عمرو خالد هاو بحذينا، فهمت؟ حاسب روحه درا شنو، حاطط كرسي في الوسط و درا شنو يقول. ربي يقول لي سي عبد القادر، يعني أنا تحبني نمشي لاس فيغاس، ما ندخلش نلعب بوكير، ما ندخلش كازينو، أنت ما حرة نلعبش. لالا. تحب الكازينو يسكروا؟ أنت حرة. تحب يعني ما فهمتش يعني كل مرة تجيب لنا في sujet، خلينا عباد احرار يعني. هذيك فقره من الفقرات، واخترنا اليوم موضوع القمار هكيك عبره يعني لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد. ما خاطر انت حاسب روحك، فهمت؟ كيما قدامك خليفة البار، الله اسمعني اسمعني. الأعظم. قدامك البار والكازينو وقدامك مسجد، وربي سبحانه شو قال لك؟ اعطاك حريه، قال لك: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. من شاء يدخل كذا ومن يشاء يدخل البلايص الاخرين. الله سبحانه والدكتور قالها كده. الغنوشي سي قدور قال كما لك. قال حسن بن ما عثمان. قلتش، بعمري ما قلت. فهمتني؟ انت تعرفيه الدكتوراه، اعطوا الدكتوراه، وصفوا كيما تحبوا. دكتور. المعرفة.